السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو ميثود ديال نديمونطريو واحد لينيكواسيون اللي تكون في لي سويت ونديمونطريوها باغ ريكورونس. دونك هنا في هذا الفيديو هذا غادي نخدم بنفس الطريقه ديال اخر فيديو اللي هي غنخدم بلا ديفيرونس. علاش انا غنخدم هنا بلا ديفيرونس؟ هي فاش غنديمونطري. دونك غيبقاو عندنا نفس لي زيتاب اللي هما انيسياليزاسيون هيريديتي و كونكلوزيون. غير هي في ليريديتي غادي نديمونطري لكم باغ ديفيرونس. سا فو دير انا تنانسيستي على هاد الميثود باسكو هاد الميثود تقدروا تطبقوها على اي سويت، اما لا ميثود ديال التأطير ما تقدروش تطبقوها على اي سويت. اتفقنا؟ دونك دابا غادي نبداو. اول ايتاب قلنا شنو هي؟ غادي نحطو قدامنا دائما لي زيتاب. اول ايتاب هي انيسياليزاسيون، ابري هيريديتي، ابري كونكلوزيون. دونك غادي نبداو باول ايتاب. اول ايتاب نحطها قدامي، نكتبوا انيسياليزاسيون. هذه هي اول ايتاب. غنبداو l'initialisation. ça veut dire quoi? ça veut dire غادي نبداو باول حد عندي. الاول حد عندي الا رديتو البال اصلا تيكونوا عاطين هنا هو الزيرو باسكو هنا عندنا n appartenant à n. دونك غنقولوا pour n égale à 0 on a quoi? on a u0 égale à 3. الا رديتو البال هاد u0 égale à 3 كيفاش دايره؟ هاد 3. دونك حنا شنو بغاونا نمونطريو؟ بغاونا نمونطريو ان un elle est entre 2 et 4. entre 2 et 4. دونك باش نمونطريو ان ان elle est entre 2 et 4. دونك راه بحال اللي غنخدم جوج خدمات، بحال اللي عندي الخدمه مدوبله. خصني نبين ان ان elle est inférieure à 4 وخصني عاوتاني نبين بان ان elle est supérieure à 2. دونك هذه جوج خدمات. دونك شنو عندنا؟ 3 كي دايره؟ دونك u0 on a u0 égale à 3. دونك كي دايره هاد u0 elle est entre 2 et 4 لحقاش égale à 3. 3 راه entre 2 et 4. شنو غنقولوا؟ alors c'est vrai pour n égale à 0 tout simplement. donc l'initialisation ساليناها. غندوزو لدوزيام ايتاب عندنا في الخدمه. دوزيام ايتاب عندنا هي هيريديتي. هاد ليريديتي هادي شنو تنديرو فيها؟ ديما تنديرو فيها ليبوتيز و ابري تنديرو فيها ديمونستراسيون. دونك غنحطو ليبوتيز ديالنا. ليبوتيز ديالنا دائما هادشي اللي بغاونا نمونطريو تنحطوه بانه كاين واجد عندنا. دونك supposons que un elle est entre 2 et 4 et montrons que un plus 1 elle est entre 2 et 4. هذه هي الخدمه اللي غادي نخدمو. دونك شنو غادي نديرو؟ غنسيبوزيو بان هذه عندنا واجده، يعني هادشي اللي بغاونا نمونطريو نسيبوزيو بان عندنا في المعطيات، ونمونطريو بان ان بلس 1 elle est entre 2 et 4. الا مونطرينا هذه ça veut dire بان السيبوزيسيون اللي سيبوزينا صحيحه. دونك شنو غادي نديرو باش نمونطريو؟ هانتوما ردوا البال معايا. شنو تتعني هذه ان بلس 1 elle est entre 2 et 4؟ تتعني بان ان بلس 1 elle est supérieure ou égale à 2 et un plus 1 elle est inférieure ou égale à 4. هذه هي المعنى ديالها. que un plus 1 elle est supérieure ou égale à 2 et un plus 1 elle est inférieure ou égale à 4. هادشي اللي تتعني ليا. دونك بما انها هادشي اللي تتعني ليا خصنا نمونطريو دابا هادي ونمونطريو هادي. وشنو تتعني عاوتاني دابا هادي وشنو تتعني هادي؟ تتعني بان un plus 1 غندوز جوج لهنا. شنو غتولي لي؟ ناقص جوج. خصني نبين بان supérieur strictement à 0 et ندوزو الربعه لهنا. un plus 1 moins 4 elle est inférieure strictement à 0. دونك هادشي دابا اللي خصنا نبينو. خصنا نبينو بان un plus 1 moins 2 elle est supérieure ou égale à 0 et un plus 4 plus 1 moins 4 elle est inférieure à 0. غنبداو بالاولى، نبداو بهادي. donc il faut d'abord calculer un plus 1 moins 2. هادي خصنا نحسبوها. دونك باش نحسبوها شنو هي un plus 1؟ ها هي عندنا un plus 1 هي 8 facteur de un moins 1 sur 2 plus un. هادي شنو غتعطينا؟ moins 2 باردون. شنو غتعطينا؟ غنوحدوا المقام كيف ما خدمنا قبيله، يعني في الفيديو السابق.
دونك شنو غتعطينا؟ غادي نوحدوا المقام او ميم طون وغادي ننشر، وبيان غادي نوحد المقام بعدا هو الاول باش ما نتلفكمش. جوج زائد يو ان، غنحط هنا 8 يو ان ناقص واحد لحقاش نفسها بقات، وهنا شنو غتولي لي؟ ناقص جوج عامل اش؟ عامل جوج زائد يو ان. علاش؟ لحقاش وحدت المقام بحال اللي كان عندي هنا واحد. شنو غادي تعطيني هادي؟ غادي ننشر هنا وغادي ننشر هنا، غتعطيني 8 يو ان، وهنا غتعطيني ناقص 8، هنا غتعطيني ناقص 4، وهنا غتعطيني جوج في يو ان هي ناقص جوج يو ان، وهنا غيبقى المقام كيف ما هو. دونك شنو بقى لي؟ بقى لي غير غنحسب 8 يو ان ناقص جوج يو ان هي 6 يو ان، ناقص 8 ناقص 4 هي ناقص 12 على جوج زائد يو ان. غادي نحاول نعمل هنا بالستة. ديما حاولوا تبقاو تعملوا بالعدد الا كاين عندكم باش تعملوا، باش تسهلوا على راسكم تعرفوا واش موجب ولا سالب هاد لو تيرم اللي تلقاو في الاخر. دونك هنايا غتبقى يو ان وهنا غتبقى جوج. دونك هذا هو يو ان زائد واحد ناقص جوج. يو ان زائد واحد ناقص جوج هادشي اللي عطاتنا. دونك خصنا نشوفوا هذه واش موجبه بصح، لحقاش خصنا نبينوا ان يو ان زائد واحد ناقص جوج موجبه. اذا خصنا نبينوا هاد لو تيرم واش موجب. الا كان هاد لو تيرم موجب يعني بان هاد يو ان زائد واحد ناقص جوج راها موجبه. شنو عندنا الا رديتوا البال؟ شنو عندنا؟ ها نتوما on suppose que un elle est entre 2 et 4. شنو المعنى ديال هاد الكتابه هادي؟ المعنى ديالها ان un راه supérieur à 2. دونك on راه فاش نقولوا on suppose ça veut dire بحال اللي راه عندنا بامكاننا نخدموا بها. دونك un supérieur à 2 راه هذا هو المعنى ديال الريكورونس بالترجح. ça veut dire اننا شنو تنديروا؟ تنسيبوزيو داكشي اللي عطاونا نمونطريو، تنسيبوزيوه عندنا تنخدموا به وتنمونطريو حاجه اخرى. دونك انا باش نمونطري هادي غنستعملها واخا راها عندي في السؤال هي اللي غنستعمل. دونك شنو قلنا؟ يو ان اونتر 2 et 4 ça veut dire que يو ان supérieur ou égal à 2 ça veut dire يو ان supérieur égal à 2. هذه عندي في السوبوزيسيون. دونك بمعنى اننا الا حولنا هذه لهنا شنو تولي لي يو ان ناقص جوج et les supérieur égal à 0. يعني بمعنى ان هذا اللي عندنا هنايا راه supérieur à 0، ولا ضربته في عدد موجب تيبقى supérieur à 0. دونك هذا كامل il est supérieur strictement à 0. شنو بقى لي؟ بقى لي هذا اللي لتحت. شنو تنعرفوا ان يو ان راه تنتمي لان المجموعه ان. مجموعه ان شنو فيها؟ هي الاعداد الموجبه. اذا يو ان موجب زائد جوج شنو غيبقى؟ موجب. عدد موجب زدتي له جوج غيبقى موجب. اي اون نحطوها جوج زائد يو ان elle est supérieure à 0. يعني عدد موجب مقسوم على عدد موجب. شنو غيعطيني عدد موجب مقسوم على عدد موجب؟ غيعطيني عدد موجب. يعني الوغ 6 عامل يو ان ناقص جوج على جوج زائد يو ان كي دايره الي سوبيريور ستريكتومون ا 0. بمعنى شنو نقدروا نكونكليو؟ بان شنو هي هاد لو تيرم هذا هو هذا، وهذا شنو هو هاد يو ان بلس 1 موان 2 الي سوبيريور ا 0 اللي تيعطينا يو ان بلس 1 الي سوبيريور ا 2. هاد ندوزوها لهنا. دونك تنكونوا بينا هاد الطرف الاول اللي هو يو ان بلس 1 الي سوبيريور و ايغال ا 2. ما تنساوش هنايا او ايغال باردون راه خصنا نديرو هنايا او ايغال. خصنا نحترموا النوطاسيون اللي عطاونا. داروا لنا او ايغال تنديروا او ايغال، داروا لنا ستريكتومون تنديروا ستريكتومون. دونك حنا وصلنا للطرف الاول اللي هو هذا. دونك هذه سالينا معاها. شنو بقات لينا؟ بقات لينا دابا هذه يو ان بلس 1 موان 4. خصني نبين بانها انفيريور ا 0. دونك شنو خصني ندير؟ غنحسب هاد يو ان بلس 1 موان 4 بعدا. نحسبوها يو ان بلس 1 موان 4 شنو غتعطينا؟ يو ان بلس 1 تنعرفوها هي هادي، غنكتبوها هنايا صافي راكم ولفتوا الكالكول. دونك شنو غنديرو؟ غادي نشر نيشان هاد 8 يو ان ناقص 8 حطيتها منشوره مقسومه على جوج زائد يو ان ناقص 4. شنو غندير؟ غنوحد المقام كيف ما درنا هنا، نفس لي زيتاب اللي درت هنا غنديرهم هنا. 8 يو ان ناقص 8 ناقص 4 غادي نضربها في هذا الشيء. دونك هي ناقص 8 ناقص 4 يو ان. ردوا البال التغم نيجاتيف، هذا راه فيه نيجاتيف دونك يدخل على هادو بجوج يردهم نيجاتيف. دونك شنو غتساوي لنا هذه؟ 8 يو ان ناقص 4 يو ان شحال هي 4 يو ان ناقص 8 ناقص 8 شحال هي ناقص 16 مقسومه على جوج
زائد يو ان. غنحاولوا نعملوا ديما قلت لكم خصنا نعملوا، غنحاولوا نعملوا ب4. شنو غتعطينا؟ عامل يو ان ناقص 4 مقسومه على 2 زائد يو ان. الا رديتوا البال هذه كيفاش غتكون؟ خاصنا دابا دونك يو ان زائد 1 ناقص 4 عطاتنا هاد لو تيرم هذا. دونك خاصنا نشوفوا هاد لو تيرم هذا كيفاش داير. هاد لو تيرم خاصنا نعرفوه كيفاش داير، واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. نورمالمون خاصنا نلقاوه نيجاتيف، خاصنا نلقاوه نيجاتيف. دونك شنو غادي نديرو؟ شنو عندنا هاد الطرف الثاني يو ان الي انفيريور ايغال 4 لحقاش في سوبوزيسيون. دونك عندنا دونك ديما خصكم تشوفوا شنو غتستعملوا. في الاول استعملنا هاد الطرف الاول، دابا غنستعملوا هاد الطرف الثاني. دونك اون يو ان نكتبوها هنا، اون يو ان الي انفيريور ايغال 4. دونك يو ان الا دوزت الربعه لهنا غتولي ناقص 4، غتولي انفيريور ايغال 0. يعني يو ان ناقص 4 كي دايره الي انفيريور ا 0، الي نيجاتيف. ولا ضربتها هذه هي نيجاتيف، ولا ضربتها في عدد بوزيتيف غتبقى نيجاتيف. دونك هاد لو تيرم الاول يعني هاد البسط هذا راه نيجاتيف. غندوزو للبسط المقام كي دايره يو ان راها بوزيتيف، ولا زدت لها عدد بوزيتيف غتبقى بوزيتيف. دونك هاد لو تيرم تحتاني راه بوزيتيف، اي اون 2 زائد يو ان الي بوزيتيف. دونك الا قسمت عدد سالب على عدد موجب، الا قسمت هذا سالب قسمته على عدد موجب، هانتوما راه عندي هذه نيجاتيف وعندي هذه بوزيتيف. قسمت نيجاتيف على بوزيتيف شنو غيعطيني هذا العدد كله نيجاتيف. علاش؟ الا قسمتي عدد سالب على عدد موجب، الا درتيها حتى في كالكولاتريس غيعطيك عدد سالب. شنو غنقولوا؟ الوغ 4 فاكتور دو يو ان موان 4 sur 2 plus يو ان الي انفيريور او ايغال 0. بمعنى هذه شنو تتعني بان شنو هو هذا هو هاد يو ان بلس 1 موان 4. دونك يو ان بلس 1 موان 4 الي انفيريور ايغال 0. دونك يو ان بلس 1 الي انفيريور ايغال 4. علاش هاد 4 دوزتها لهنا عطاتني هادي. دونك هنايا انا لقيت الطرف الثاني، ها هو الطرف الثاني. دونك هاد الطرف الاول اللي هو هذا ها هو فين لقيناه، الطرف الثاني اللي هو هذا ها هو فين لقيناه. دونك بمعنى ان يو ان بلس 1 راه مأطره ما بين 2 و 4. نقدروا نديروا واحد الحاجه اخرى، نقدروا نسميو هذه 1 ونسميو هذه 2. وشنو غادي نقولوا؟ d'après 1 et 2 un plus 1 elle est entre 2 et 4. شنو بقات لنا دابا؟ بقات لنا ليطاب الثالثه واللي هي الاخرى الكونكلوزيون. غادي نكتبوها سالينا هاد ليطاب دابا، درنا ايبوتيز وديمونطرينا عليها. ها نتوما ها هي ليبوتيز اللي حطينا، وها شنو كان خصنا نديمونطريو. ها حنا ديمونطريناه لقيناها صافي سي فيني. هادي ديمونطريناها. كي درنا ديمونطريناها طرف بطرف، ها هما حطيت لكم طرف بطرف. ديمونطرينا هذا الاول وديمونطرينا الثاني. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نحطو الكونكلوزيون ديالنا. شنو عندنا في الكونكلوزيون؟ شنو غنقولوا في الكونكلوزيون؟ ديما d'après le principe de récurrence on a un elle est entre 2 et 4. bon طرينا هادي d'après récurrence. دونك حتى لهنا غنكون ساليت هذا الفيديو. تنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان الطريقه باش تنبينوا التاطير ديال واحد لا سويت، لحقاش عندي هنايا سويت قالوا لنا بينوا انها محصوره ما بين 2 و 4. يعني ماشي قالوا لنا بينوا انها سوبيريور 2 ولا انفيريور 3 ولا شي حاجه عاديه باش نخدموا عادي، لا. يعني هنا عطاونا الخدمه مدوبله، يعني نخدموا 2 مرات. خصنا نبينوا انها سوبيريور 2 وخصنا نبينوا انها انفيريور 4. انا وريتها لكم ايتاب باغ ايتاب. اي تساؤل كان عندكم تقدروا تخليوه لي في لي كومونتير. غادي نخلي لكم اكيد لي زيكزيرسيس اللي درت على الريكورونس، سوا بهاد الطريقه ديال لا ديفيرونس اللي درت دابا هنا، درت لا ديفيرونس، سوا بالطريقه ديال التاطير. راني نخليهم لكم في صندوق الوصف. شكرا لكم على التتبع، تنتمنى تكونوا استفدتوا ان شاء الله. الى اللقاء، الى فيديو قادم.